المسابقة انا راني classé ت انا troisième على مستوى الولاية. مع l'INAPI. l'INAPI مع بالمهدي. شوفوا معاه. نعطيكم الاسم واللقب. لا اللي تجيب fiche technique. المشروع la fiche technique، بعد هما يديبوزيوها في l'INAPI. وين نقدر نلتحق؟ هما روح الوزارة وبعد حنا نستكلفوهم. ان شاء الله. وين يجي يروح عند الوزارة عند la DOS ولا DFC، قولوا له. عند السيد كودير. عند السيد سيد كودير. كودير. كوديل. كوديل، ايه ان شاء الله. مدير مركزي. مدير مركزي. مدير مركزي ان شاء الله. رانا لهنا في ليبيا. شوف معليش. لهنا. معليش. هنا راه.